هذا هم حجل؟ هذا حجل. ايش قد ثقيل مو؟ ثقيل ثقيل، هذا فضة. يعني solid كامل. اي، هذا بريق ولقن بس مصغر. حلوة مال لعابات. شنو؟ أشياء خاصة بالنساء يعني، طوق، حجل، سوار. كلها accessories for ladies. هاي همينة هاي. شنو؟ رمز ديني يعمل سهم. هذا الرمز الديني، هذا مثل اللي يخلون بيها ماي ورد. ايه. ايه، ماء الورد، إناء. وشنو هذا؟ رمز ديني هذا يعمل رمز سهم ديني. الحسين عباس. يحمل سهم الحسين يحمل. والعباس. مطرز يعني عليه. هذا وهذا رمز ديني. هذا عندنا هاون همينة صغير، هذا مالته هاون. حاطه بالعكس. هنا هاي عندك تمثال، على شكل جمل. مكحلة هاي. ها، مكحلة. For what they call it، eyeliner. The black one. اي نعم. أسود. اكو هناك هم مكحلة غير، لا تريدون تشوفيها.